بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم مرة تانية في قناة زوكاتيك. النهاردة هنشرح مع بعض إزاي تنقل محتويات شيت بالكامل لشيت إكسل تاني، تنقله أو تنسخه. بمعنى أنا لو حابب أنقل جدول زي ده لشيت إكسل تاني أو في نفس الورك شيت، أنا لو حبيت أنقله في نفس الورك شيت ده وأخدت كوبي ونقلته في مكان زي ده، الفورمات بتاعي هيروح، او اي اوبشن انا عامله مثلا في الطباعه في حاجه زي كده هتلاقيه راح. ازاي انقل ده بقى من غير ما يكون من غير ما يبوظ اي اوبشن عندي او بينقله بنفس الفورمات اللي انا عامله؟ بروح على اسم الشيت، كليك يمين، موف اور كوبي. انا عايز انسخ ولا عايز انقل؟ لو عايز اعمل نسخه بدوس على كريت كوبي واخليها في اخر شيت عندي اللي هي موف تو اند، عشان خاطر ينقلها لي هنا في الاخر ما يعملهاليش في النص. يبقى لو انا عايز اعمل نسخه بدوس كريت كوبي. لو انا مش عايز اعمل نسخه بشيلها بينقلها لي من هنا بيحطها لي هنا. لكن لو عايز انسخه بنعمل كريت كوبي وندوس اوكي. اهو نقل لي نفس الجدول بنفس الفورمات والاوبشن اللي انا عامله، مش هتلاقوا اي فرق، انا هو بتنقل بينهم مفيش اي فرق. طب انا عايز انقل بقى المحتويات دي او انسخ المحتويات دي في شيت تاني او في ورك شيت تانية بنفس المكان، كليك يمين، موف اور كوبي. باختار الورك شيت اللي انا عايز انقل ليه من الحته دي. يعني احنا هنا ايه، ده المكان اللي احنا بنبقى موجود فيه الشيت بتاعنا. طب انا عايز شيت تاني انا هنقل عليه، بختار من الحته دي، بدوس على السهم الصغير ده واختار الشيت التاني وليكن الموظفين. بس لازم تكون فاتح الشيت التاني، يعني انا فاتح الشيت اهو بتاع الموظفين مفتوح قدامي، لازم يكون مفتوح. فانت بتختار من هنا الموظفين. انت عايز تعمل كوبي ولا عايز تنقل؟ هنقول مثلا هناخد نعمل ايه، كوبي، موف تو اند، عشان خاطر ينقله لي في اخر الشيت. لو انت مش عايزه في اخر الشيت براحتك، بتعلم على واحد على واحد هيبقى واقف ما بين واحد واتنين. يعني انت لو علمت على واحد هو هيجيبها لك بعد واحد. موف تو اند بيجيبه لك في الاخر. احنا خلاص كده هنعمل كوبي من شيت السلف لشيت الموظفين. اوكي، اهو نقلها لي هنا في الشيت بتاع الموظفين بنفس الاوبشن والفورمات اللي انا عامله. طيب انا عايز انقله من هنا لهنا، مش هعمل نسخة منه، نفس المكان، كليك يمين، موف اور كوبي. معلمش بقى على كريتا كوبي، معلمش، اسيبها كده واختار شيت الموظفين، موف تو اند، وادوس اوكي. اتنقلت اهي. لو رحنا للشيت الاولاني مش هنلاقيها، راحت. هو شالها من هنا وداها هنا مش نسخها. ده لو انت حابب تعمل نقل، كليك يمين، موف اور كوبي. لو عايز تعمل كوبي بتدوس هنا، لو مش عايز بتسيبها بيعمل نقل. وزي ما قلت لكم عشان نختار الشيت بنختاره من هنا، وشرط يكون الشيت مفتوح. يا رب أكون أفدتكم النهاردة، ونلتقي في فيديوهات أخرى إن شاء الله.